السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد. غنشوفوا في هذا الفيديو لا ديود زينر. شفنا في الفيديو اللي فاتو لا ديود جونكسيون. في الفيديو ده نشوفوا لا ديود زينر ونشوفوا واحد l'introduction pour la diode Zener. La diode Zener est utilisée comme un stabiliseur de tension, c'est-à-dire on avoir une tension bien précise au bord d'un composant électrique. يعني أننا le but de l'utilisation de la diode Zener هو est utilisé comme un stabiliseur de tension qui تخدم comme un stabiliseur de tension qui stabilise لنا la tension. يعني أنا مثلا عندي واحد البوله ما خصنيش نفوت فيها واحد مثلا 3 فولت ياك، يعني باش غادي نقدر انني نطبق هذه القضيه كنستخدم واحد لا ديود مثلا لا ديود زينر. وهاد لا ديود زينر كيمكنني انني كيكون ستابيليزور دو طونسيون كي مثلا تعطي البوله مثلا فقط 3 فولت ولا 2 فولت، ولا يعني ما كيكونش واحد لا فارياسيون ديال داك لو طونسيون. مثلا عندي واحد الموتور كيخدم ب 20 فولت، مثلا كنحط حداه واحد الديود زينر اللي كيقدر انه يعطي واحد لو طونسيون 20 فولت. كنديرو اون باراليل باسكو لي طونسيون باراليل كيكونوا متساويين. وهاد لا ديود زينر يعني على حسب لي كومبوزون، على حسب يعني كيفاش يعني المكونات ديال لا ديود زينر هي اللي كتعطينا هذاك لا طونسيون دو ستابيليزاسيون اللي كيميز كل ديود زينر. وغادي نعرفوا هادشي علاش. المهم le but de l'utilisation de la diode Zener c'est la stabilisation de la tension au bord d'un composant électrique. La deuxième chose c'est que le symbole de la diode Zener هو هذا، دونك بحال le symbole ديال الديود العادي، ولكن كنديروا واحد جوج خطوط هنا، حيث ان هذا هو هاد البارتي اللي فيها السيمي كوندكتور بي كنسميوه لانود، وهاد البارتي اللي فيها السيمي كوندكتور سميتو ان وهي اللي كنسميوها لا كاثود. مزيان. La troisième chose c'est que la diode Zener est souvent utilisée dans la polarisation indirecte. يفسد تعرفوا ان لا ديود العادي ما كيخدمش في لا بولاريزاسيون انديريكت. يعني فاش نكونوا مبرونشي لانود مع الموا ومبرونشي الكاثود مع البلس، هذه لا ديود جونكسيون كيخدم كوم يعني كوم ان انتربتور اللي هو اوفر، ولكن حنا بغينا شي كومبوزون الكتريك اللي يخدم لنا حتى في لا بولاريزاسيون انديريكت. هاد لا كومبوزون الكتريك هي لا ديود زينر، وبحيث ان لا ديود زينر كيتميز بواحد لا طونسيون يعني نفس الشيء كيكون يعني ما كيدوش في لا بولاريزاسيون انديريكت، يكون ما تيدوش لو كورون، ولكن في واحد لو طونسيون اللي كنسميوه لا طونسيون في زد كيولي كيدوز الكور. مزيان. اذا لو بيت ديال اصلا هاد لا ديود زينر هو لا بولاريزاسيون انديريكت، بحيث ان هو اصلا لا ديود زينر كي يعني في لا بولاريزاسيون ديريكت كيكون فحال لا ديود العادي، لا ديود جونكسيون. مزيان. دوزو نكملو. مزيان. دابا غادي نشوفو لا كاركتيرستيك ديال ديود زينر. هذه لا كاركتيرستيك ديال ديود زينر ان بتي بو ديفيرون. مزيان. اذا كيف كتلاحظوا في لا بولاريزاسيون ديريكت ان لا ديود زينر عنده نفس لا كاركتيرستيك ديال ديود الاجونكسيون، يعني انه تيكون قبل ما يكون لو طونسيون بون ديال الديود صغر من في اس تيكون ما تيدوش الكورون، وفاش كيولي لو طونسيون بون ديال الديود كبر من لو طونسيون دو سوي اللي كيميز كل على حساب يعني لو سيمي كوندكتور. بالنسبه للسيليسيوم تيكون عندنا لو طونسيون دو سوي كيساوي 0.7 فولت، وبالنسبه للجرمانيوم تيكون عندنا 0.3 فولت. ومورا فاش يولي يعني لو طونسيون بون ديال الديود سوبيريور على طونسيون دو سو كيتزاد يعني لو كورون كيتزاد بواحد الشكل اللي هو اكسبونونسيال. مزيان. الاختلاف فين كاين في لا بولاريزاسيون انديريكت. دونك لا بولاريزاسيون ديريكت هي هادي تكون كوم سا. دونك هذا هو الديود العادي. اذا هذه هي لانود، هذه الكاثود. اذا الانود غادي لا بولاريزاسيون ديريكت، الانود كنبرونشيه مع البليس والكاثود كنبلونسيه مع الموان. مزيان.
le plus le moins ديال الجينيراتور le plus ديال الجينيراتور. بالنسبة la polarisation indirecte, la polarisation indirecte, l'anode, la cathode نسمحوا هادي ماشي هكا. هذا هو لانود، هذا هو لا كاثود. لانود غادي نبرونشي مع الموا ولا كاثود غنبرونشي مع البلس. كتكون هنا عندنا لا بولاريزاسيون انديريكت. كنلاحظوا انه قبل ما يكون لو طونسيون اوفر ديال الديود صغر من واحد لا طونسيون اللي كيتسمى لا طونسيون دو زينر. لا طونسيون دو زينر، زينر هو العالم اللي اكتشف هاد لا ديود هذا. كيكون عندنا لو ديود ما كيسمحش بمرور التيار، كيكون عندنا واحد لو طونسيون اللي هو صغير بزاف، يعني كيكون بالميكرو امبير، وبالتالي يمكننا نيجليجيو. ابخي فاش يولي لو طونسيون فون ديال الديود سوبيريور على طونسيون دو زينر، كيتزاد هذا بشكل اللي هو اكسبونونسيال، بشكل اللي هو كبير، بالتالي كيسمح بمرور التيار الكهربائي. مزيان. موديليزاسيون دو ديود بحال اللي شفنا في الديود العادي، شفنا يعني موديليزينا الديود باش نديرو دي زاناليز ديال لي سيركوي. Dans la polarisation directe, les modélisations du diode est la même que dans diode à jonction. يعني شنو قلت لك، يعني شنو كتعني هذه، ان في لا بولاريزاسيون ديريكت هذوك لي موديل ديال الديود جونكسيون اللي درنا راه يعني ابليكابل بالنسبه للديود زينر، ابليكابل بالنسبه للديود زينر. فين يكون الاختلاف؟ غيكون الاختلاف في لا بولاريزاسيون انديريكت ولا لا بولاريزاسيون انفيرس. عندنا دو موديل، عندنا لا بروميير موديل هو لو موديل ايديال، بحيث انه فاش يكون لو طونسيون او بون ديال الديود يو كا ا، كيف كتلاحظوا هنا يو كا ا باسكو كنهتموا بلو طونسيون يو كا ا ماشي لو طونسيون يو ا كا. يو كا ا سوفو بالنسبه للديود زينر كنحسبوا لو طونسيون يو كا ا. فاش يكون صغر من يو زد، فاش يكون لو طونسيون يو كا ا صغر من يو زد، تيكون عندنا الديود زينر فحال واحد الانتربتور اللي هو اوفر. وفاش يكون عندنا يو كا ا سوبيريور على طونسيون دو زينر، تيكون عندنا الديود فحال واحد لا طونسيون واحد الجينيراتور دو طونسيون كونستون اللي كيديليفري لنا واحد لو طونسيون في زد، وهاد الفي زد ديبون VZ ou la UZ dépend des constituants de la diode Zener. Le deuxième modèle avec un résistant, le modèle avec un résistance interne ou les réels, mais vrai je les réels, réel, avec un résistance interne. يعني أن فاش يكون عندنا لو طونسيون او بون ديال الديود زينر انفيريور على طونسيون دو زينر، يكون عندنا لو ديود بحال واحد الانتربتور اللي هو اوفر. ولكن فاش يكون عندنا لو طونسيون بون ديال الديود يو كا، لو طونسيون يو كا او بون ديال الديود سوبيريور على طونسيون دو زينر، تيكون عندنا الديود زينر وهذا تيولي الموديل ديالو هو واحد لا طونسيون، واحد جينيراتور دو طونسيون في زد انسيري افيك اون ريزيستانس ار زد اللي كتسمى لا ريزيستانس انترن. ولا كانت ار زد هي سوفون ار زد كتكون تري بوتيت، وبالتالي سوفون في لي زيكزارسيس كنيجليجيو هاد ار زد هادي، وكيولي غير الموديل غير un générateur de tension VZ. مهم هذا هو الموديل avec un résistance interne, un générateur de tension délivrer une tension VZ ou la UZ inséré avec un résistance كتسمى la résistance de Zener.